ازيك يا لبنى؟ ازيك يا ام جنى؟ عامله ايه؟ الحمد لله يا حبيبتي. الحلقه دي من جمالها وانت كمان والله وحشاني جدا، والمحل وحشني وعروض المحل يا وحشانا. رب يخليكي يا حبيبتي. الله يخليك يا حبيبتي. حبايبنا كلهم زبايننا وحشنا والله، ومتابعين ام جنى كلهم وحشنا. انا ربنا يخليك يا حبيبه قلبي. ايه الجمال ده يعني؟ كلها افراح ان شاء الله. يا رب اللهم امين. يعني الدرس بدل 850 و900 ب 400 جنيه، 400 جنيه يعني كل الدرسات دي كلها ب 400 جنيه يا لبنى. لا، وموديلات ورا بعضيها، يعني الكابولي مش موديل واحد. يعني انا عايزه اعرف بس البليسيه ده هيبقى ب 400 جنيه. طب وريهم بقى التيكت كان بقى بكام وبقى بكام عشان يعرفوا ان ميزانها المصداقيه عندها اهم من اي حاجه. بصوا يا جماعه، كان ب 875 اهو. بصوا كان ب 875 تمام، بقى ب 400 جنيه. ايوه زي ما انتم سمعتوا كده. كل الدرسات اللي انا بصورها لكم دي بص ده كمان الله، ده برده ب 400. انتوا شايفين الشياكه ده ب 400 جنيه بس يا جماعه. لا صلينا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عايزه اقول لكم ان انا ما عملتش مقدمه، لان بصراحه انا عايزه اخش على الحلقه وجمال الحلقه من اللي انا شايفاه ده. كل الدرسات اللي انتوا شايفينها نوريهم برده من هنا شويه. بصوا ده كمان برده ب 400 جنيه يا جماعه. ده اهو، بص في منه الزهري والاحمر. ده كان ب 900 جنيه يا جماعه، هتيجوا تاخدوه ب 400 جنيه بس. حرق اسعار، تصفيات السواريه. ده انا مش مصدقه. بصوا ده، بصوا اللون الذهبي بتاعه واللون. بصوا اللون ده، بصوا اللون ده وجماله. وروا لهم ده برده يا لبنى. بصوا ده ب 400 جنيه بس يا جماعه. بصوا الشياكه ده ب 400 جنيه بس. حرق اسعار في السواريه. وهاتي اللون اللي وراه البترولي ده برده يا لبنى، تحفه. بصوا تحفه، منتهى الشياكه. انتوا متخيلين يا جماعه ان ده ب 400 جنيه بس؟ كل اللي انتوا شايفينه ده ب 400 جنيه. تصفيات السواريه في محل المونو سنتر جنب فندق كايرو خان، تمام، شارع 26 يوليو. اقرب محطه لينا هي محطه جمال عبد الناصر. بصوا ما شاء الله اللهم بارك. اوعى تفتكروا ان دي بس عندنا عروض، احنا عندنا ايه تاني بقى؟ عندنا خصومات تصل ل 30% في السواريه. يعني فستان ب 700 جنيه نزلي عليه 30%، تاخديه ب 500 ب 450. حاجات كده في منتهى الجمال. كل اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه، بصوا انا هجيب لكم برده من ورا، لان كل سيكشن موديلات مختلفه. يعني مش الموديل ده بس، لا هتلاقي موديلات مختلفه. بصوا دريسات دي يا جماعه ب 400 جنيه بس. ب 400 جنيه كانت ب 800 وب 900 بس. ما تنسوش بس كلمه الشكر بتاعتكم ليا، ان انتوا تيجوا هنا تقولوا تبع ام جنى، تمام. اهم حاجه عندي تيجوا تقولوا تبع ام جنى. بصوا الستان ده، الستان الرقيق ده، انا احب الحاجات الرقيقه دي قوي. مش كله بيحب الواسع، في حاجات صك زي كده برضو تحفه ب 400 جنيه. تحفه ب 400 جنيه برضو يا جماعه. بس بصوا ب 400 جنيه يا جماعه. بصوا الوانه حلوه قوي، اللي هو الستان ده. تعالوا بقى بصوا كل اللي انا بصوره لكم ده يا جماعه، ده برده فيه اكستنشن تول كده من ورا، حلو قوي. بصوا اهو برده ده ب 400 جنيه بس يا جماعه. تعالوا كل ده برده ب 400 جنيه بس، ب 400 جنيه بس يا جماعه، تمام. بصوا ده تحفه، ده تحفه يا لبنى. برده ده يا جماعه ب 400 جنيه بس. والله يا ام جنى تشكيله وحبايبنا، بس احنا حارقين الاسعار كلها عشان خاطر زبائن المونو سنتر. الله يخليكي. بصوا الالوان بتاعته، بصوا الالوان. بصوا الله، ده موديل تاني. ممكن نشوف الموديل ده برده يا لبنى معلش؟ بصوا يا جماعه، ده برده ب 400 جنيه بس يا جماعه. ده ب 400 جنيه بس، ما شاء الله اللهم بارك. زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله، تمام. تعالوا بقى نروح على السكشنات التانيه اللي عليها خصومات 30%. بصوا اهو، ده برضو اي درس هنا هنشوف سعره هتعملوه في الاله في 30 ولا هو متسعر؟ لا هيعملوه في الاله، تعملي خصمي منه 30%. يعني ده مثلا 800 جنيه، تمام. ده هيبقى في لو عملناه ب 30% يطلع حدود 550. مش مستاهله هو عليه الحكم كله 30%. عيب عليكي بنت المهندس سلامه، عيب عليكي. بصوا بقى زي ما انتم شايفين كده اهو، ما شاء الله اللهم بارك. زي ما انتم شايفين اي دريس من اللي انا بصوره ده عليه خصم 30%. بس هنشوف بقى ايه يعني سعره كام مثلا عشان انتوا بقى تشوفوا. ده مثلا 825 تمام، هيبقى عليه خصم 30%. اللي انتوا شايفينه ده برده عليه خصم 30%. عايزين نشوف سعره ده كام. بصوا ده ب 745 تمام. ده يعني ده هيبقى ب 450 تقريبا او ب 500 مثلا تقريبا. ده بعد خصم 30% تمام. برضو ده عليه خصم 30%. ما شاء الله اللهم بارك. ده برضو 1015 خصم 30%. ده 1015 الابيض ده حلو قوي كاتب الكتاب. ده برضو عليه خصم 30% يا جماعه، تمام.
اي موديل في السكشن ده خصم 30%. برضو دول تبعنا برضو يا ربنا، دول 3 دول. الله، بصوا يا جماعه ال3 دول برضو تبعنا ما شاء الله، عليهم خصومات 30%. انتوا بقى اعملوها في الاله كده برضو وانتوا قاعدين عشان تتاكدوا. يعني مثلا دي 750، ده ب 750. بصوا اكستنشن برضو من ورا اهو. وبرضو مش اسعار سواريه، 750 ده مش السعر السواريه. لا مش سعر سواريه، على الاقل في اقل شريحه احنا مسعرين عليه. قولي بقى، قولي لهم الكلمتين دول تاني يا لبنى. ده برضو مش سعر سواريه، يعني فستان زي كده باكستنشن. بص الفستان حلو كده ده ب 750 جنيه، هو ده تسعير السواريه. واحنا مش مسعرين كل سواريه، ده اقل احنا بنسعر على الاقل شريحه في السواريه 750 وعليه خصم 30% برضو عرض اسعار الله يبارك لك. طيب وده ده هقول لك سعره تاني يوم. ولا كده عادي ولا كده عادي. كام ده يا ورده؟ ده سعره كام الطبيعي؟ 1800 وحاجه السعر من هنا. ده 1800 وحاجه، عليه خصم برضو 30%. طيب عبال لما يشوفوا لنا سعره كام هصور لكم بس شويه من الدرسات دي، عبال لما يقولوا لنا سعره كام ويشوفوا لنا. تمام. 1190 عاملين خصم 30% فيه يا جماعه برضو. تمام. بصوا ده جامسوت. ده جامسوت. صدقني بحسبه دريس. لا جامسوت حلو قوي ده، جامسوت شيك جدا ما شاء الله. ده جميل قوي ده. بصوا برضو الوانه، بصوا الازرق والبيبي بلو برضو حلو قوي ما شاء الله. منه برضو على كشمير وعلى السيمون وعلى الازرق. بص الازرق بتاعه شيك قوي برضو يا لبنى. ما شاء الله اللهم بارك. كل اللي بيجي يسأل على جامسوت. طب الجامسوت ده بكام؟ احنا عايزين نعرف عشان هم ينقصوا بقى ال 30% بتاعتهم. اهو ب 910. تمام تقريبا اهو. ده برضو جامسوت حلو قوي. تمام. بصوا ده من غير اكستنشن، وده تقريبا باكستنشن من ورا كده عشان ايه صح كده. ده طب حلو قوي. تمام. برضو ده برضو بصوا الكم بتاعه برضو الشغل بتاعه حلو برضو. ده جميل ده. حلو قوي ما شاء الله. تمام. برضو كل والدريس الاحمر ده برضو عليه خصم 30%. تمام. شوف سعره كام. وصلتي سعره؟ لا. طيب هو مش مكتوب سعر بس الابيض بتاعه حلو قوي. يعني بصوا الابيض بتاعه برضو ده عليه خصم 30%. ايا كان بقى نشوفوا انتوا لما تيجوا هتلاقوه. يعني هو مش متخافوش، مش هيبقى اغلى من 900 جنيه، هيبقى اقل من كده بكتير يعني متقلقوش. تمام. بصوا برضو الابيض ده حلو قوي 910 سعر 910. تمام. ده الابيض الاحمر. تمام. الاحمر ب 910. وبصوا بقى الابيض ده حلو قوي برضو. ده سعره عامل 1680 عليه برضو خصم 10. 1680 خصم 30%. ده عليه خصم 30%. عايزه اقول لكم برضو ان انتوا لو مش عاجبكم الابيض الذهبي بتاعه تحفه. بصوا حلو قوي، عجبني قوي بصراحه، شيك جدا ما شاء الله. ده برضو عليهم خصومات 30%. برضو دول يا جماعه عليها خصومات 30% برضو. كل اللي انتوا شايفينه ده حلقه حلوه بجد حلقه حلوه ما شاء الله. حلقه جميله لما بيبقى عليها عروض كده حلوه قوي. ده ب 800 جنيه اهي. هتعملوا بقى في 30 اهي، في 30 على 100 تحسبوها زي 800 في 30 على 100 يطلع لكم السعر بتاعها. تمام. يطلع في حدود 550 برضو او 540 حاجه زي كده. تمام. طب يا ام جنى احنا مش عاجبنا اي حاجه من الموديلات دي يا جماعه. عندهم كل الموديلات 2025 موجوده ومتوفره، موجوده في محل المونو سنتر من اكبر المحلات اللي بتبيع سواريه. بصوا من اكبر المحلات. طلعت بس لفوق كده عشان في ناس واقفه. بصوا من اكبر المحلات اللي بتبيع سواريه هو محل المونو سنتر زي ما انتم شايفين كده. اللهم بارك اللهم بارك. اكبر كميه عندهم موجوده في محل المونو سنتر ما شاء الله. كل الستايل اللي انت حباه فانت هتيجي تلاقيه هنا موجود ومتوفر زي ما انتم شايفين. اللهم بارك. بس من فضلكم لما تيجوا تنسوش تقولوا ان انتوا تبع بيت العيله مع ام جنى وام عبد الله. تبع ام جنى يا جماعه من فضلكم. بس ده يعني ده بس كلمه الشكر بتاعتكم ليا. تمام. بصوا ده حلو قوي. يعني عايزه اشوف لكم مقاساته ده عشان حاسه ان ده منه مقاسات كبيره. تمام. يعني في من ده مقاسات كبيره يا جماعه. يا زينب بصوا يا جماعه اكبر مقاس منها 46. يا رب يكون عجبكم الفيديو. بصوا ده حلو قوي. لا بجد ده جميل برضو شيك قوي برضو.
لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لنا لايك واشتراك وتفعلوا لنا الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.